مرحبا بكم. اليوم باش نشوفوا site pour freelancers. Donc ندخلوا Club Média وبعد ننزلوا على les meilleurs sites pour freelancers باش نلقاو فيهم des sites اللي نجمو نختاروا فيهم des catégories اللي نجمو نخدمو فيهم. Donc ال site الاول باش نشوفوه هو 57.com. Donc 57.com هو باللغة العربية، نجم نلقاو فيه الاختصاصات في الإظهار المعماري، في ال Access، في ال graphisme. Donc نختارو، نجم نحطو annonce ونعملو compte بالطبيعة قبل كل شيء. نشوفو site آخر نتاع des freelancers اللي هو comet.co. Donc comet.co، donc كيف كيف باش نعملو فيه inscription باش نلقاو فيه des entreprises اللي يحطوا les travaux اللي حاجتهم بيهم، des freelancers اللي يخدموا les travaux هذوما. Donc ال site الاخراني باش نشوفوه اليوم اللي هو 404 Work. Donc هذا ال site 404 Work. Donc كيف تعملوا فيه inscription باش تلقاو فيهم les profils في ال direction، في ال directeur artistique، في ال développement web، في ال design، في l'illustrateur. Donc تختاروا ال catégorie اللي تخدموا فيها، وهذوما les profils اللي يعملوا inscrits في ال site هذايا. كيما نجمو نلقاو d'autres sites pour des freelancers في ال article هذايا. Donc ما تنساوش تعملوا abonnement في ال chaîne، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. الى اللقاء.